بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. احنا النهاردة إن شاء الله هنتعلم إزاي نخلي الفسيخ في البيت بكل سهولة وتاكلي حاجة نظيفة، وبدل ما تروحي تجيبي الكيلو ب190 جنيه، بال190 جنيه ده بدل ما تجيبي كيلو تعملي 2 كيلو و2 كيلو ونص كمان، وحاجة نظيفة. بتجيبي السمكة البوري اللي هي ايه البلدي الحلوة، مش اللي هي بتاعت المزارع المبرومة دي اللي تحسي ان اللي قلبها صايم. بتجيبيها بتغسليها كويس قوي، وبالذات الخياشيم علشان بتبقى في قلبها تراب ولا حاجة. خياشيم حلوة ونضيفة اهي، والمية جارية تحت الحنفية وايه، وتنضفي ايه جلدها كويس وتغسليها كويس. وبحطها في مصفى اهي، تحتيها طبق بلاستيك. المصفى دي حطها على بوزة، هي كمية ما شاء الله اكتر من 7 كيلو. حطها كده على بوزها، بتنزل ايه من المصفى دي اي دم اي حاجة فيها بتنزل كده. بقالي دلوقتي حوالي 4 ساعات. بعد كده هي نزلت المية بتاعتها او اي دم او اي حاجة، بروح جايبة السمكة كده وبورق مناديل بتاعة المطبخ نظيفة، بنشف ايه جسمها، واروح ايه جايباها كده وفاتحة الخياشيم بتاعتها، واروح منشفة اي مية كده. احط ايدي لجوه كده وانشف اي ميه في الخياشيم عشان ما تعملش ايه عفونه. الناحيه دي والناحيه دي برضو نفس الطريقه. بقى ايه بضغط كده جوه لغايه ما انشف اي سوائل او اي ميه. خلاص، وامسح كده على جسمها، وامسك ايه جسم السمكه وادوس كده افزر اللحم. يعني ايه زي ما بتقولوا ايه افصصه بعيد عن بعضه. ادوس كده بحس وانا بضغط كده كأن اللحم ايه بيطرى معايا وبيتفصص. بتساعدي ان لو حطيتي بعد كده رشيتي عليها الملح يتخلل الانسجه بتاعتها وايه، وتبقى طريه في منتهى الجمال. خلاص، دي اول سمكه اركنيها، واعملي ايه نفس الاسلوب في ايه في بقيه السمك. اجيب اللي غيرها امسحها على جسمي. شايفين كميه كبيره اهي، انا بعمل نفس الحكايه. فانا دلوقتي هخلص الكميه دي كلها وارجع ايه اكمل معاكم طريقه التخليل. هعمله في السمك كله، انشف جسمه والخياشيم كويس ايه ونكمل ايه. ودلوقتي انا خلصت الكميه كلها زي ما انتم شايفينها، نضفتها ومسحتها كويس ونضفت الخياشيم وجهزتها. بجيب بعد كده علبه تلاجة كويسه مرتاحه، واحط 3 اكياس نضاف من البيض دول في قلب بعضيهم. كيس جوه كيس جوه كيس، واروح ايه مدخلاهم جوه العلبه دي وايه وفاتحه كده. وعندي ملح خشن، بجيب دول 2 كيلو لاني جايبه ما شاء الله كميه حلوه، وب10 جنيه شطه وايه وقلبتهم على بعض. واروح واخده شويه ورشه في ارضيه الكيس ده كده حبه كويسين كده ماشي معايا شايفين. واروح جايبه السمكه، اهم حاجه الخياشيم، اكبسها من الملح ابو شطه ده كويس عشان اي زفاره او اي حاجه تروح ماشي. واروح جايه في قلب الكيس منيمه السمكيه كده، واجيب غيرها نفس القصه، املى الخياشيم كويس ماشي. واروح جايه جنب اختها وانيمها ماشي. جسمهم اهو السمكتين، اجيب شويه من الملح الخشن ابو شطه ده على جسمها، واروح رايحه جايبه سمكه تانيه املي الخياشيم كويس ماشي. املى الخياشيم كويس، واجي هنا في عكسها، دي راسها هنا تبقى دي راسها هنا وديلها الناحيه دي، عكس عكاز زي ما بيقولوا غيره. اروح جايبه واحده كمان املي الخياشيم ودوسي كويس
واجي برضو عكس الاتجاه وانيمها كده. بقت سمكتين راسهم هنا، والسمكتين التانيين تحتيهم كانت راسهم الناحيه دي، وعلى جسمها شويه ملح خشن ابو شطه ده. دول 3 اكياس، حطيت فيهم 4 سمكات بوري بحوالي 2 كيلو. ايه اللي هعمله بعد كده؟ هجيب ازازه زيت يكون نظيف، واروح منزله عليهم على جسمهم كده زيت كويس، حوالي كوبايه زيت. ماشي. هتعملي ايه تاني؟ اروح كاتمه ومفرغه اي هوا جوه الاكياس كلها، وقافله كده اهو، مطلعه اي هوا. ده كاتمه كويس قوي. تشد يعني مش حر، في الحر تقعد اسبوعين 15 يوم، اسبوع بالظبط افتح عليها واقلب الكيس الناحيه التانيه واسيبه اسبوع كمان 15 يوم. تفتحي عليه هتلاقيه مرهم. تكليب الف هنا وشفا. تنضفي السمك، ولما نيجي نفتح عليه وننضفه ونحطه في علب تلاجة ونحطه في التلاجة يقعد معاكي بالسنة. تسحبي منها واحدة واحدة وتاكلي بألف هنا وشفا بكل ثقة وبمنتهى النظافة. هنعمل كل الكمية دي في علب تلاجة زي كده وبنفس الطريقة، وبعدين نرجع نوريكم كذا علبة عندنا، وبعد كده نحطهم في مكان آمن ما نجيش جنبهم خالص، وياريت يكون مقفول عليه. إلى اللقاء في لقاء آخر مع وصفة تانية من مطبخ ماما عبير.